وبركاته. جيتكم بحل مليون اليوم للغز بفيديو، لأن كتير من الناس حكت معي وقالت لي إنه كيف حل اللغز المليون وإلى آخره. في كتير ناس يعني جديدة دخلت على ال bot وما بتعرف تحل الغز، فأنا اليوم حبيت أنزل فيديو هذا مشان كتير من الناس تستفيد منه. شباب، أول شي لازم يكون عندك هون تحت رصيد، هذا شي ضروري جدا. وهون لازم يكون عندك رصيد، تمام؟ إذا هذا الرصيد ما عندك ما تستفيد شي. تاني نقطة هي بتفوت لهون، تمام، على النص بصير bot أحمر. عندك شغلة مهمة كتير لتفهم كيف تحل رصيد المليون. عندك شي هون اسمه كبسة سريعة بيطلع لك نقطة، أما بكبسة طويلة بيطلع لك شخطة، تمام؟ بس عرفت فهمت هدول معناتها أنت فهمت اللغز. راح نبلش سوا نحل لغز اليوم. نبلش فيه شخطة شخطة، هذا لغز اليوم. أول حرف طلع نحط نقطة، ثاني حرف النقطة شخطة نقطة، هاد تالت حرف، بعدين شخطة نقطة شخطة، هاد رابع حرف. له نرجع نعيد، شخطة شخطة نقطة نقطة شخطة نقطة، هاد تالت حرف، بعدين شخطة نقطة شخطة، بقي عنا هلا نقطة شخطة نقطة نقطة، وهي آخر شي نقطة الحرف الأخير. هيك بكون حلينا لغز المليون. بتمنى الكل يستفيد من الفيديو. لا تنسوا الصلاة على النبي ومتابعة الصفحة والاشتراك.